يمكن لك تجي تاخذ ال passeport. خليك معايا. نعم لا اي ضروري من طبق الاصل. اي راها موقعه اللي موجودة. لا ماشي معك اسيدي، ضروري تجي وتستلمها وتخلص الرسوم. passeport ك واش داير لا؟ سمحي لي مدام، حتى اليوم غادي نتعطل. كيف ما كتشوف البرنامج كيقدم بزاف الخدمات، مثلا خدمة جواز السفر. كتدخل بحال كتختار خدمة جواز السفر، كيجيك التسجيل، كتدخل البيانات ديالك مثلا وكترسل المعاملة وكتوصل في اقرب وقت ممكن. هكذا غادي تسال 4 مرات. القنصليه في تليفونك. شحال مدام يا لاله؟ نسيتها، ساكنة بعيدة. غادي خاصك تعمل غير تاريخ الازدياد الله يخليك. ها هو. شكرا. غادي خاصك جوج تصاور. تصاور. ماما ماما ماما، جا message. القنصلية. الو، غير تهنى سيدي، ياك وصلك SMS، يمكن لك تجي تاخذ ال passeport ديالك راه موجود. فعلا القنصليه في جيبك. الله.